اسي حزد ما جايز حدا لماني ارك خموتن كله دا حزن كيلو كميلو خمزوكي خميلو كم زلقس كنو ياسكي قبلكم اتهوايا جمعوايا نقراوايا خوينا كدي حدي كن غيركي تشاوتي مالكني السلام الحزا بدحريك كونديشن بلاكي خوينيا وي اي اوف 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 بدحريك عوي خوينيا حزنكي نقراي بكادي يقول نايتي لكن غيركي تصرف في بعلك حتى خوينا بال عطش لك ولا يقبلك عقيرة غيرانيا ويني قراي نعم عن سجاري رمزي تفلمكوا يا كوجة معنا بدنا تفلموا سكيني قراي عم حدا معلط ما غلطينا مالتي حتى صومني يا لمينا نوعلم لمينا انا لما استلام كده تطلق سقر لا حاجه اذا لا غزات بسني راسش وا سس حيز ملتي يفلتم ويا دالت تشدي الوصلني مستر داوز يا اصوايا وي من هو مستر داوز ايلي نفتح انت قد يزودني رزن سو مالتي ميجن بلاك يعني ايلو ميجن بلاك يعني ايلو اي وي من هو مستر داوز ايلي بدحري حكو نقري ميجن بلاك يعني لما انا كحريتات نبدأ عليها مالي